سلام البنات، وصفة اليوم كيكة براونيز. في كاسرونة ندير 250 غرام مارغرين مع 250 غرام شيكولا ونخليهم يذوبوا. في récipient ندير 3 حبات بيض مع نص كاس سكر مع رشة ملح ونزيد la vanille ونخليها تتخلط في ال pétrin. بعد ما دابت الشيكولا نزيدها في الخليط ونزيد 80 غرام فرينة مع جوز مقطع. ندير في ال moule ورق الزبدة وندهنه بالزيت ونفرغ الخليط ونزيد لها من الفوق الشيكولا وندخلها طيب. بعد ما طابت وبردت نزينها بالشيكولا مع مكسرات. هاي لك كيفاش جات، ان شاء الله تكون عجبتكم.